شايفين من واحد يهايط باسم صاحبه بالطيارة؟ صارت لي بهذا ال game، بس هذا الشخص ما هايط باسم صاحبه، هايط باسم حبيبته وقال هذا اسمي والبي خير يقتلني. شوفوا شنو سويت بيهم وشلون هنتهم. باع، انت رجال، وين تنزل؟ انزل بوشينكي. اما انا اسمي 10 حاط علم العراق. وانا اسمي فوفا وهم حاط علم انا العراق. شعلي تقولون فوفا. رجال، اقتلني. طبعا نفس ما سمعتوه، هايط باسم حبيبته وحبيبته قالت له انا شعلي تقولون فوفا، وهذا الثاني يقول اسمه 10. ولكم ورب واحد واحد راح اندمه وتدللون. ابلع حبيبي، وين نازل؟ نزلتك متأخرة حيل. ها تعال شباب، سمعتوا صوتها؟ هي فوفا ورب الكعبة، وربي بالسكينة knock و finish. تعاي يلا، بلع من عم شريمو. لا تسبين ولج، يلا فوقاها سب البربو. صوت بشو، اقعد لك غراب مو؟ تعال يلا، تعال يلا بالسكينة من عمك ريمو، ورب الكعبة ربيكم واحد واحد. بس خليه اسوي reload وانا اعلمك. finish صاحبي، تعال. اوه، head و body، ابلع. هو هذا 10. اما انا اسمي 10. ورب نفسي 10 يا ولد. اما انا اسمي 10. ولك ها 10، شو صرت 5؟ ابلع من عمك ريمو. طبعا حبايب القلب، قيموا لي المقطع من 10 بالتعليقات، لا تنسون زر ال like والاشتراك، تفاعلكم، شدوا الهمة.